السلام عليكم، السلام عليكم، معكم سمير DZ Reaction. جيتكم اليوم مع رجا مزيان اوي اوي toujours المعاني و toujours القصف. يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا. so انا اسمي سمير من الجزائر، bon عايش في الجزائر، jamais خرجت من الجزائر، انا لاصقين l'essentiel. جيتكم مع رجا مزيان، انا big fan من نحب رجا مزيان بزاف بزاف، الاغاني تاعها معاني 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 والمعاني والمعاني. سمك لك جديد هنا في القناة، كمل الفيديو معايا وخلونا نبداو مع 2 3 2 1. هاي جات، bon خلونا نبداو. بعيد انتم ما تعرفوهاش، طالعين فيها بنت شموس والناس فيها عايشين لاباس، يحكم بيناتهم قاضي عادل في جيبو غير ميزان، ظلم يتحاسبوا المظلوم يتنصف والحق يبان، كي يطيح الليل طيور تغني بنادم هاني فامان، شفت جناين عايمة شفت قصور بلا بيبان، ناس تعطي ريها من غير ما يقفل عليها سجان، شفت سحاري بكنوزها البترول متقسم بالبيان، عند العلا مقدر وقيمة بوشكارة وين يبان، كل واحد يدي بخدمة يده ما كاش انا ولد فلان، شاوروا الناس وخير وحاكم ما يطلعش الحيطان، هاري يكبر راسو يجيبو غيره يولي في خبر كان، تكيت شوية خسرت الفوق لقيتها قبة كريستال، فيها حيتان عايمة فيها سفينة بلا قبطان، عايشين قانعين خايم ماشي خايفين، طيور في سماهم حرين، وانا غير نشوف وانا غير نشوف عيني غير نشوف. واو على بالي راني نوم، على بالي راني نوم، على بالي راني نوم. l'image على بالي راني نوم، على بالي راني نوم، على بالي راني نوم. شافوني غريبة جاو يسقسو جاية من وش من بلاد، حبيت نرد عليهم صوتي راح وعقلي غاب، وليت سكت وطال سكاتي بسري خبيتو، واش راح نحكي لهم واش راح نقول عاللي خليتو، ورايا رميتو حتى اسمي نسيتو، وبجناحي طرت الفوق، بجناحي طرت الفوق. على بالي راني نوم، واو على بالي راني نوم، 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 على بالي راني نوم. la voix يا خويا يا خويا. Ten ten خويا، نعطي لها 10 من 10 خويا. با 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 واحد المعاني تطلقهم يا خويا يا خويا، بلا ما نروحو في les détails، بلا ما نروحو في les détails. معاني رانا في القلب direct. كاين ديك تاع الراطيك ولا ما راطيكش في قلبك خويا، في الجرح direct. معاني خويا fort بزاف، حاجة مزيان، respect احترام ليك. Bon راك كملت معايا الفيديو تاع ال reaction تاعي. الا عجبك وجهي، الا عجبتك ال reaction تاعي، دير subscribe، turn notification on، هذاك الجرس هذاك تني هذاك الحياة، و partager الفيديو مع اصحابك، بالك يعجبهم، بالك نزيدو نستمروا في الميدان في reaction. Peace, love، السلام عليكم everyone، thank you so much.